كنقدم لكم قرعه صغيرة معمر بالكفته في الطاجين. كنحتاجو الكفتة، مطيشه محكوكه، courgette اولا القرعة صغيرة مقطعه على الدواور ومفرغ الوسط ديالها، ملح، ابزار، خرقوم بلدي، وزيت الزيتون، وجوج معالق ديال الرز مسلوق. كنزيدو القزبر والمعدنوس والتوابل وكنخلطو كلشي. من بعد ما كنخلطو كنزيدو جوج المعالق ديال الرز مسلوق وكنخلطو. كنسخنو الزيت ديالنا وكنحطو القرعة في الطاجين وكنبداو كنعمروها بمعلقه حتى كنعمرو الطاجين ديالنا كامل. القرعة ديالنا كتعمر مزيان. من بعد كنزيدو عليها sauce tomate، مطيشه اللي كنا حكينا، كنديروا عليها شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، وشوية ديال القزبر المعدنوس، وكنسدو عليه. ملي كيطيب كنقدموه بالصحة والراحة.